كوكو. سمعوا يقول لي كوكو حبيبي حبيبي. طبعا طير كلش حلو، وموجودة من عندها فراخ تربوه، وحتى عندنا سريلاك احنا نبيعه خاص مال كوكتيل اذا تردون، موجود عندنا مال ببغاوات. شفتوه شلون يحكي؟ هو هذا الوكيح اللي خابص البيت خابص المطبخ، بس طبعا من هدأ اطفي البنكة حتى لا ينضرب بها.